مساء الخير يا أهل الكويت ومساء الخير يا نقاط. أنا أحب أرجع للكويت وخاصة لنقاط. صراحة ما أجي الكويت إلا عشان نقاط، وأنا دائما في كل محاضرة أجي أسويها عندكم أقول لنقاط لا تتركون الكويت، لا تعملونه في أي مكان غير هالديرة. وخاصة الحين صار عندكم مساحات جديدة تعملون فيها زي هذا الحوار. والحوار طبعاً الشيء الثاني بالكويت مختلف عن باقي الخليج، عندكم نوع من الحضارة في الحوار والكريتيكال ثينكينج اللي كلنا نتكلم فيه صار لنا يومين. فاليوم إيش كلامي؟ حاجة جداً بسيطة ولكن مهمة. وأنا كنت عادة لما أجي نقاط أتكلم عن أعمالي الفنية وإيش سويت جديد، وأنا مسوية واجد أشياء جديدة، ولكن اليوم حستغل هالمساحة لشيء ثاني أتكلم فيها عن الفن في المساحات العامة، لأني واجهت هذا الشيء في عملي. كثير أدور على المساحات العامة أشتغل فيها أكثر من المتاحف والجاليريز. فقلت اليوم حتكلم عنكم كيف الواحد يقدر يتخيل مدينته through public art، يعني فن في المساحات العامة. فأبدأ أول شيء نتكلم عن الفن في المساحة العامة. إيش هو؟ يعني إيش معناته؟ هو لما العمل الفني يطلع من الأماكن التقليدية مثل المتاحف أو الجاليريز وتدخل في المكان اللي أي واحد يملكه، مفتوح للكل. وإحنا تعودنا لما نفكر بموضوع الفن اللي في المساحة العامة اللي هو الببليك آرت، دائما يجيب بالنا الحديد والشيء الدائم، مثل هذا العمل لفنان اسمه كالدير موجود في شيكاغو، أو زي هذه الأعمال اللي موجودة حتى في جدة، جون ميرو فنان أسباني، واللي على اليسار هذا فنان يشتغل على الميورالز. هذول أنواع الفن اللي كانت متواجدة في المساحات العامة كشيء تقليدي وله أهمية بوجوده، ولكن هذا الفن يتكون في الاستوديو عند الفنان، وساعات يكون عنده قالب يعني متكرر editions. فعنده 3 من هذا العمل اللي عامله ميرو، حط واحد في جدة، واحد في برشلونة، واحد في نيويورك. فهنا هذه الأعمال تكونت بدون حوار مع الناس اللي حتعيش معاها، تكونت على أساس أنها تنحط في المساحة وأنتوا يا الشعب والمجتمع تتعاملون في معاه العمل الفني كبس onlooker، تتفرجوا، ما في حوار بينك وبين العمل، كان حوار بينك وبين نفسك، ولكن العمل تحط وانفرض. فأنا اليوم حتكلم عن a new type of art والمساحات الجديدة اللي تكونت للمجتمع يتعامل فيها. المساحات العامة وين صارت؟ صار عندنا الإنترنت، صار عندنا الأعمال اللي مش دائمة تتعامل فيها بلحظتها وتترك أثرها بالذاكرة. صار عندنا شغل البارتيسيباتوري، هو العمل الجماعي اللي أنا أشتغل فيه واجد، إني أتعاون مع المجتمع إن نبني عمل مع بعض. ما عاد في قبول لفكرة المساحات العامة التقليدية مثل الدوار. أنا أعتبر الدوار هذا زي هو أهم، يعني أكثر شيء عندنا لما تفكروا بالخليج عمل فني بمساحة عامة بالدوار. الدوار مين عمره قد دخل دوار ومشى فيه؟ الدوار ما له حتى ممشى للبشر، يعني والسيارة لما تفوت قدام العمل إيش فرصة عندك تتأمل العمل وأنت تتفرج على الدوار؟ ولا ثواني، أصلا المفروض ما تطالع العمل، تطالع طريقك لا تذبح أحد. فأعطيكم مثل لعمل فني عمله فنان اسمه برنيس في ألمانيا. جاته حكومة قرية قالوا له كالعادة عندنا دوارات نبغاك تشتغل فيها. فهو كفنان أخذ هذه الفرصة إنه يتطنز شوية، يسوي critical يعني حوار مع المجتمع. صار أخذ كل الأعمال اللي انحطت في المجتمع في بلدة أوترخت وحطها جمعها في الدوارات، كأنه يقول ها قطينا الأعمال بالنص، إذا تبغون تتفرجون
كان اسمها العمل روليه، لأن تجلس تدوري، وكان يغير الأعمال كل شهر، يشيل كل الأعمال ويحطهم. هذا مو أعماله، أعمال موجودة في البلد صار لها سنين ولا حد داري عنها. فقلب الفكرة على الناس إن الدوار ما عاد يعتبر مكان تحطون فيه عمل دائم يأثر. نبدأ قصتنا تقريباً. نتكلم أول شيء الثلاث أشياء المهمة في العمل اللي موجود في الببليك آرت. أنا عندي هدف ترى بالنهاية، لأن لكم أنتم أهمية بهالحوار. في ثلاث أشياء مهمة بالأعمال اللي موجودة في المساحة العامة. أولها المساحة. أنتم لازم تطالبون بالمساحة. ما عاد نقبل بمساحة اللوبي حقة الفندق أو في المول أو في ركنة يا دوبك الواحد يقدر يشوف العمل، أو أحد قرر إنه هنا في مساحة فاضية شوية خلينا نرمي عمل هنا. لا، العمل الفني يتواجد بينكم، بين أطفالكم، بين عائلتكم، في أماكن أنتم تستمتعوا تقعدوا فيها وتتأملوا العمل. ما عاد تسمحوا أحد يقرر لكم وين عمل، وين مساحتكم. أنتم لازم أنتم تطرحوا وين المساحة اللي تناسبكم. ثاني شيء الدوام، يعني البيرمننس. قد إيش وقت تعطوا العمل يقعد؟ مو شرط العمل ينبني ويقعد للعمر، ما عاد مهم هذا الكلام. خلي يطلع عمل فترة يعمل حوار في المجتمع أو في المساحة اللي هو موجود فيها، يروح ويظل في الذاكرة. طبعاً عندنا الحين خلاص السوشيال ميديا ما عاد شيء يختفي. ثالث شيء الكوميشنينج دراما أسميها، اللي هي لما الواحد يبغى يتعامل بأنه يستقطب فنان يعمل فن، هذا حالياً يعتبر دراما، والنظرة له إنه شيء جداً صعب. انسي، أحسن لك تروحي تاخذين لك حجر. إحنا عندنا بالسعودية الحصى، يحطون حصى حصى، هذا عمل فني يعبي المساحات. أو إنه يجيبونه من الصين، كان شيء كذا شيب وبس ويقطونه عليكم. هذه الدراما أنا حعلمكم إنها ما هي بدراما، شيء جداً سهل، بس يحتاج منكم أنتم التفاعل. نبدأ بمثل. مين أول، يعني الحين بعطيكم مجموعة أمثلة، منها أعمال فنانين ثانيين ومنها أعمالي تعمل لها كوميشنينج غير تقليدي. هنا كان عندنا محطة القطار في منطقة اسمها بريكستون في لندن، جدا خطرة. قد رحت زرتها بريكستون، كنت أمشي بالشارع جاني قال لي واحد إنه لا تمشين بهذيك الحارة، في ناس they got stabbed in the head، سكين بالراس، مو بالقلب، بالراس. that's how يعني قد إيش خطرة هذيك المنطقة. فقررت محطة القطار إن موظفين محطة القطار إن نبغى إحنا نحط أعمال فنية في محطتنا عشان نرتقي شوي، ما الناس تقعد تنذبح في المحطات أو تتضايق. فاستقطبوا فنان أفريقي أو من أصل كاريبيان، أسمر، عشان to represent his community. طلعت هذه المنحوتات البرونزية، أخذها من، هو وقف واختار ناس وعمل لهم كاست. هذه الأعمال طلعت الحين ومحمية من حكومة بريطانيا، لأنها أول منحوتة تطلع لكاريبيان ريزيدنتس، مواطنين في بريطانيا، في تاريخ بريطانيا. هذه أول مرة يتحط فرد ذات أصل كاريبي. هذه بعد عمل ثاني له. نجي لهذه الفنانة من الفنانات اللي أنا أحبها جداً، اسمها آن هاملتون. كرمها أوباما بعد السنة اللي فاتت لأعمالها وخدمتها للمجتمع. هذه الفنانة ما عندها جاليري، اسمعوا يا فنانين اللي موجودين في المجتمع في الحضور، ما عمرها أخذت دور آرتست عندها جاليري، ما عندها غير شغل بالمجتمع. أعمالها بهذه الطريقة. هذه مكتبة في سان فرانسيسكو، كان عندها طريقة تصنيف الكتب بالورق. طبعاً كانت في فترة الحين كانت بيغيرونها إلى ديجيتال، رموها بالزبالة هذه الأوراق. لا، كلموا فنان وقالوا نعطينا فكرة إيش نسوي بهذا الشيء، نعتبره إحنا هم أهل المكتبة. كان عندهم علاقة مرة عاطفية مع هذا حبات الورق اللي موجودة. كلموا فنان وقالوا ساعدينا، خلينا نتخيل مساحتنا. فهي قامت استقطبت المجتمع
اللي ما عادة يدخل اللايبرري، ما يدخل المكتبة، يتعامل مع المكتبة. فحاولت إنها أول شيء تنظر إلى الحدود اللي موجودة بالخيال. ففي ناس تعتبر نفسها ما لها حقية تدخل المكتبة، ما لها حقية تدخل متحف، ما لها حقية تدخل مساحة عامة معينة. هي استقطبتهم هم وكان تركيزها عليهم، طلبت منهم يختارون الكتب اللي هم بطفولتهم أو في حياتهم حاليا يحبونها. أعطتهم الكرت لهذا الكتاب، ارسموا، اكتبوا، عبروا، وحطوها كجدارية في المكتبة. فظلت كذكرى لمجتمع كان يتعامل مع المكتبة بالتاريخ وبالحاضر. آن هاملتون، لا تنسون اسمها. آن هاملتون عندها بروجكت مرة مهمة شاركت أنا فيها، استقطبوها شركة تكنولوجي أند ساينس. هذول الشركة كانت تبني تصنع نوع من البلاستيك يستعملونه ناسا، يحطون فيه الموية حق السبيس شيب اللي يطلع للرحلات، فيحطونها في زي بلاستيك لين. كلموها قالوا لها عندنا احنا برودكتس، هاي شركة ساينس اند تكنولوجي تصنع اشياء جدا ما لها دخل بالفن. قالوا والله عندنا كول ستاف، خلينا نكلم فنان ونشوف شو تسوي. كلموها، جات عجبها واحد من البرودكتس، عندهم زي البلاستيك يسوي فيلم كأنك بالخيال، صورت فيه تقريبا كل أمريكا وصورتني أنا بينهم. فهذا حتلقونه على الويب سايت حقتها، ما بغيت أطول واجد على آن هاملتون. شيء ثاني ممكن الواحد ينسى عنه، الفن في المساحة العامة يشمل المسرح. المسرح مو بلازم يكون في مكان زي كذا، المسرح ممكن يطلع للجبال، للمناطق النائية، للصحراء، للأماكن اللي تحتاج إنها تتحاور عن مشاكلها، تعالج نفسها أو ترتقي بس بفكرها، تحتفل بثقافتها. فهذه في بيروت، طبعاً بيروت رائدة بهذا الفن اللي في المساحات العامة. فنان ثاني قد أخذوه مدينة صغيرة اسمها هل، مو صغيرة الحين، فيها جامعة في بريطانيا، ولكن كانت حاسين أنها كديرة ما حد عارف عنها ولا شيء، ولكن هم عندهم صناعة السمك، صيد السمك كبير ويفتخرون فيه وهذا تراثهم. كيف عرف الفنان أن هذا الشيء؟ هو المدينة كلمته وقالت له يسوي لنا عمل حق المساحة العامة كذا، شيء جميل، عندك هنا لوبي، عندك هنا مدري إيه. هو فكر قال إيش الشيء اللي يفتخر فيه هذا المجتمع؟ السمك. يعني كفنان إنه يتطرق لهذا الموضوع جدا غريب، لأنه يعني خلاص أبغى أسوي شيء كبير بنور فقام يسأل إيش أهم الأسماك عندكم؟ فقام يحط الأسماك في كل مناطق المدينة. فأنت تتمشى في المدينة هل بالأرض بطريقة ناعمة، ما بناها صر كذا يعني عمارة بثلاث طوابق، تعمل بلوك حق أشياء تكلفتها غالية، صبها صبية وطبعها طبع. وهذا صار من أهم الأعمال في مدينة هل، والمجتمع كان متقبلها جدا بفخر، يمكن ياخذ الناس لما يزورون شوفوا هذا منتجنا. الحين نجي لقصتي أنا. فالتجربة الكوميشنينج بالنسبة لي كان فيها أشياء جدا رائعة، ولكن نبهتني لأشياء ناقصة عندنا هنا. كل الكوميشنز اللي تجيني لها مشوارها الخاص. مثلا هنا جاتني شركة رولز رويس، قالت لي نبغاكي تعملي لنا فن عمل كوميشن، نبغى نعطيكي فلوس تسوي لنا عمل، تستعملين سيارتنا. الحين هم ما فكروا إنه لما جو لبنت سعودية ما تقدر تسوق، إيش بسوي بسيارتك الرولز رويس يا أستاذ؟ حتى بالصورة أنا قاعدة في مقعد الباسنجر، ما حطوني في الدرايفر سيت. ولكن استغليت الفرصة، لأن كان هذه نقطة أنا أحتاج أناقشها. هم لا كانوا دارين عنها، ولا أحس أن المجتمع اللي كنت أنا بعرض كان مفروض ينعرض خلال أرت دبي. أبغيت أجيب أطرح هذا الموضوع وفرصة جاتني. فاللي عملته أني بديت أستعمل، أول شيء طلبوا مني أستعمل سياراتهم، رفضت. استعملت سيارتي أنا الخاصة في السعودية،
وصورت فيديو انستاليشن كامل يناقش موضوع المساحة في الكرسي الثاني، في الكرسي الخلفي. فأنا اللي أشوفه في الكرسي الخلفي غير عن اللي أشوفه في الكرسي الأمامي. القرارات اللي تحت إيدي أنا في الكرسي الخلفي غير عن القرارات اللي موجودة في الكرسي الأمامي. هم كان عندهم تعرفوا الروس رويس عندهم هذه البنت بالجنحان اسمها The Spirit of Ecstasy، مسمينها هي، مبنية على سكرتيرة مستر رولز رويس، كان عنده علاقة معاها غير عن زوجته. المهم، فأنا سميت العمل، لا تصفقوا له وراكم تصفقوا له. فأنا سميت العمل حقي I Had No Wings. هذا العمل اتعرض في آرت دبي وياخذ الإكسبيرينس of the back seat. بعدين هذه السنة جاتني تجربة كوميشنينج لأول مرة في الإمارات، أعمل عمل في مساحة ما يجينها لا أحد من الفن ولا كيوريترز ولا ميوزيومز ولا حد داري عنها. هذه العين، هذا مكان اللي انولد فيه الشيخ زايد. كيف وصلت لهذا المكان؟ لأن كان في شخص قرر إن أنا ديرتي أبغى I want to show it off. جميلة، للدكتور زكي نصيبة، مثقف من أهل العين. جابوني إلى العين، قالوا لي شو بدك تسوين هنا؟ وروني بنايات، وروني متاحف هم حاطين عليها قزاز ومرتبة يعني بس تقول حطوا عمل كذا منحوتة، يبغون سكالبتشر. ما قدرت أتعامل مع المساحة. لما شفت النخل في واحة العين انهبلت، قلت أنا أبغى أشتغل هنا بالهواء الطلق. مساحة هذه الأويسز محمية من اليونسكو. فشوفوا كيف تفكير أهل العين. أول شيء عملوا سنين على بال ما أخذوا اليونسكو هيريتج سايت بروتكشن. هذا العين موجودة صار لها آلاف السنين، من البرونز ايج، من 2000 سنة تقريبا. طبعا مو بالنخل، هي ممشى الموية، ولكن النخل كان متواجد عبر السنين، يتغير، يموت خلال كل 100 سنة 200 سنة على حسب. أنا قلت هنا أبغى أعمل العمل. إيش نعمل؟ ما أقدر أسوي شيء دائم لأنه محمية. فجلست أتكلم مع الناس اللي موجودين في المزرعة، الزراعين. كان في واحد زراع اسمه طرزان يطلع النخل كرشته هالكبر، بس فظيع يتسلق بطلاقة. وقررت أن أهم شيء في هذه المساحة أن النخل هو الشاهد على تاريخ الإمارات. هي الإمارات تبغى تتمسك بتاريخها عن طريق اليونسكو هيريتج سايت، من هذا مدري ايش البيوت الطين اللي قاعده تذوب بالمطر، بس هي النخله هي اللي كانت شاهده عليهم وشاهده على كل تاريخنا. ايش شهدت هذه النخل؟ فقلت ابغى اعمل بحث على النخل، واكتشفت ان الجذور حقت النخل هي شيء عجيب، انها تتكلم مع بعض. النخلات في بينها لغه هي كهرومغناطيه، electrical pulses. إذا كان في ضرر النخلة تخبر النخلة الثانية، توصل إلى آخر نخلة في الواحة. شيء مو طبيعي. إيش الطبيعة ممكن تلهم. فأشوف إيش كبر الواحة، هيوج، تسوقون فيها ربع ساعة عشان تخلصون منها. أنا أعطوني يعني تعرفوا نص سنتي بهذه الخريطة، حتى الدويرة اللي أنا حطتها تو بيج. قررت أعمل إكس راي سكان، راديو فريكونسي سكان للجذور. تجربة. أنا كنت أحسب بيطلع لي الجذور، تعرفوا اللي يعني نفس ما ترسموها بإيدكم. طبعاً طلعت جذور النخل اللي صار لها تقريباً 200 سنة زي الشعر. تخيلوا، سرير من الشعر من الجذور، هذه كلها تتكلم مع بعض. فهذه اللي على اليسار هي السكان، من الفوق هو السطح، تحت هو أعمق طبقة. قررت أن أكون زي experience، طلع المخفي إلى اللي تقدرون تشوفونه. وأنا عملي واجد يرتكز على the invisible، الغير مرئي، الabsence، الغير حاضر، وخاصة بالمرأة، بالمجتمعات المنسية، بالأماكن المنسية، مثل هذه الواحة.
ما أدري إيش وقتنا، خلص الوقت، فمش حناقش هذا العمل، هذا بعد جاني من الساينس بروجكت. فبالنهاية، ومو نهاية مرة، سوري يعني لأن عندي كلام ما قلته. فعندنا الحين قضية الببليك آرت. هم شالوا كم من سلايد من السلايدز حقتي، فاعذروني حقرأ من الورقة. عندنا شخصيات، تعرفون لما يكون عندكم قصة، الشخصيات هم المهمة. عندك شخصية الكوميشنر، هو الشخص اللي يطلب من الفنان يعمل عمل فني للمساحة العامة. مين هذا الشخص؟ اللي عنده فلوس؟ لا. حكومة؟ مو شرط. انتوا كل واحد منكم يقدر يفكر اليوم ويقول أنا أبغى أسوي عمل للمساحة العامة اللي أنا أشوفها اليوم. يعني مثلا قدام بيتك حديقة، مدرسة أولادك. أعطيكم أمثلة. في مدرسة في أمريكا، الستاف اللي يشتغلوا يحطوا الأكل في الكافيتيريا حسوا نفسهم مش ما حد شايفهم، مو عارفين عنهم، الطلبة مو محترمينهم، قاموا استقطبوا فنان ياخذ لهم بورتريتس وعلقوها في الكافيتيريا عشان يبينون نفسهم. مثل ثاني، طلبة في فرنسا توفى لهم أصحاب بحادث سيارة، قرروا أنهم يبغون يسوون عمل فني يعالج هذا الفقدان اللي مروا فيه، وراحوا للحكومة لستاديوم، عندهم ستاديوم يحبون يروحون يسووا في الرياضة، قالوا نبغى إحنا المدخل حقكم نحط عمل فني يرمز لأصحابنا اللي خسرناهم. طلبة، عمال اللي يحطون لكم الأكل، هذول قدروا يعملوا كوميشنينج. فأنتوا كلكم تقدرون تعملين الكوميشنينج، ولكن عندكم مسؤوليات يا كوميشنرز، مو فوضى السالفة، مو بس تطلعون يلا. أول شيء لازم you have to identify، يعني لازم يكون عندكم سبب ليش أبغى أسوي هذا العمل، لأن أنتوا بالنهاية حتدافعون عن هالعمل وليش لازم يتسوى وينحط عندكم في مساحتكم. ثانياً، ممكن تكونون فرد أو مجموعة تطلبون من الفنان إنه يجي ويتفاعل مع مكانكم ومساحتكم. مو بلازم يكون عندكم فلوس، تقدرون تجيبون الفلوس فند ريزنج، تقدرون تروحون لمؤسسات زي مؤسسة الشيخ سلامة تقولون لها نبغى فلوس لو سمحتي، أو تعطيكم إن شاء الله، أو يعني تروحوا إلى حتى زين إلى شركات كبيرة اطلبوا منهم. ما في أي مشكلة إن الواحد يدور على طريقة مختلفة. لازم تكونون شجعان، لازم تكونون independent، ما تستنون أحد يجي يمسك إيدكم ويعلمكم، تعلموا من نفسكم، تكلموا تناقشوا. ولازم يكون عندكم ثقة بالفنان اللي أنتم تتكلمون معه وتعطونه هالمسؤولية، مو تصيرون تلخبطون الفنان، عندكم ثقة تامة. فهذه النقطة اللي بقول لكم إياها أهم شيء. لازم تفهمون إن لازم يكون في أحد يساعد الفنان إنه يشوف هذا الفن يتكون، مو السكرتير، مو الانترن اللي يراقب، لازم أحد متخصص بالمودريتنج and mediating an artwork، إما curator إما consultant. يا كثرهم، كثر التراب في البلد، تجيبونهم وتقولون لهم إحنا نبغى نسوي كذا وكذا، فإنسان متخصص، مو بس كذا أنا بسويها يلا نلعب اللعبة وتدوخ الفنان وتدوخوا نفسكم وتضيعوا الفلوس وتضيعوا المساحة المهمة. ولازم تتعاملوا مع المجتمع اللي انتم حتحطوا، مو تحط تقطوا العمل وتمشوا، لازم تتكلموا، عشان هذا المجتمع هو اللي حاول، هو بالنهاية حيتخيل معاكم المدينة والمساحة حقتكم. نتكلم عن اللي كثر تراب قلت عليهم، اللي هم الناس اللي يساعدونكم بتنفيذ العمل، يسمونهم mediators. لازم ناس تفهم بالcontemporary art، مو مهندس معماري، لازم أحد يتعامل مع contemporary art عنده ثقة إنه يدخل بالاستوديو حق الفنان ويتناقش مع الفنان بالفكرة بالفلسفة. هذا الإنسان اللي تختارونه سواء بنت أو ولد لازم تعمل زي الترجمة لفكرة المجتمع إلى الفنان، وبعدين الفنان يقدر ياخذ هذا ويبني فيها الفن. لازم يكون دبلوماسي، عنده طاقة وتحمل، ويقدر يتحمل الدراما، لأن دائما في دراما في المساحات العامة.
وآخر شيء نتكلم مع الفنانين. خلاص حنترككم أنتوا يا ناس اللي حتدفعوا وحتجيبوا ناس حيعملوا لنا العمل، حتكلم مع الفنان. لازم يكون عندك مسؤولية تامة إنك لما توقع العقد تنفذ اللي أنت وقعته، لأن أنت اللي تعمله بالعمل حيأثر على كل الفنانين والمجتمع الفني، فأنت لازم تكون professional. you have a responsibility. لازم نختار إحنا كفنانين البروجكتس بطريقة دقيقة، نعطيها اهتمام إن هذا الفن اللي أنا حقدمه إلى مجتمعي حيأثر في مجتمعي. لا تقبلون بفن ما له هدف. فكروا بالكولابوريشنز، مو بلازم تعمل العمل لوحدك. في عندك العلماء، عندك المهندسين، عندك بكل المجالات، السوسيولوجيست، الهيستوريانز، الجيوغرافيست. أنا تعاملت مع anthropologists لما كنت قاعدة أشتغل في أبو ظبي. هذول الناس historians اشتغلوا مع الآثار their whole lives. إيش جاية أنا أفكر بنفسي؟ طيب يا ولد. طيب، وأهم شيء إنه يكون في تعامل مع المجتمع. فهذا أنا بالنسبة لي الفنان، لا تنسى تشتغل بالاستوديو وتنسى عن اللي برا. In conclusion أقول لكم أنتوا يا اللي قاعدين تتقبلون الفن، هل أنتم spectator or a consumer؟ أنا أقول لا هذا ولا ذاك. أنتوا ستيك هولدر، أنتوا تملكون هذا الشيء. ما تسوون حياتكم ديزني لاند، تدخلون تتفرجون وتطلعون فاضي فاضي، كل شيء فاضي. ادخلوا تناقشوا واطلبوا اللي تبغونه في مساحتكم العامة. ونهاية وين كونكلوجن أقول لكم شكراً لاستماعكم. كان عندي كلام أكثر ولكن المساحة هنا ما تسمح دائماً. أنا أشكركم على أنكم ما حد نام ما حد طردني من كرسي. وشكراً يا أهل الكويت. شكراً.